السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله وسؤال أولمبيات الرياضيات، وهذا السؤال عن الجذور. أوجد الناتج ليه. هنا عندي شرطة كسر موجود فوق في البسط، جذر التربيع ل8 زائد جذر التربيعي ل12 زائد الجذر التربيعي ل20، على هنا موجود في المقام جذر التربيعي ل2 زائد الجذر التربيعي ل3 زائد الجذر التربيعي ل5 زائد الجذر التربيعي ل10 زائد الجذر التربيعي ل15 زائد 5. طبعا بدون استخدام الآلة الحاسبة يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. هنا المسألة كما نرى هنبتدي من البسط موجود فوق هنا، دي بتساوي شرطة الكسر بتاعتنا أهي. انت عندك هنا التمانية دي عبارة عن كام؟ عبارة عن 2 مضروبة في 4، يعني اذا احنا ممكن نكتبها بالشكل ده، جذر 4 مضروب في جذر كام؟ في جذر 2 زائد، لان التمانية اتفقنا ان هي عبارة عن ايه؟ جذر، دي بتساوي ايه؟ بتساوي هنا جذر 4 مضروبة في كام؟ في 2. فاحنا بدل ما نعمل خطوة ونرجع الخطوة اللي وراها نعمل الخطوة اللي انا عملتها مباشرة، دي معناها ان احنا بتفكها اهي، جذر 4 مضروب في جذر ايه؟ 2. نفس الفكرة هتكون هنا، يبقى جذر 4 ال12 دي عبارة عن كام؟ 3 في 4، يعني اذا جذر 4 مضروب في جذر كام؟ في جذر 3 زائد ال20 نفس الشيء، هتلاحظ ان هي برضو عبارة عن 4 في 5، يبقى 4 في جذر كام؟ 5. وهتلاحظ ان بينهم عامل مشترك وهو مين؟ جذر ايه؟ جذر 4. فبالتالي انا هاخد جذر 4 ده كعامل مشترك. الاول طبعا المقام بنكتبه ايضا هنا، جذر 2 زي ما هي مفيش مشكلة، زائد الجذر 3 زي ما هي اهي، زائد جذر 5 زائد ال10 بقى نفس الشيء، عبارة عن الكام؟ 2 في 5، يعني ممكن نقول جذر 5 اهي في جذر 2 أو جذر 2 في 5، أيا كان اللي انت هتبدأ بيه الأول مش هتفرق. ال15 عبارة عن كام؟ عبارة عن برضو التلاتة، يبقى زائد جذر 3 في جذر كام؟ في جذر 5 زائد هنا ال5 دي. هنا ممكن نكتبها ازاي؟ لان احنا شغالين جذور ودي لوحدها واقفه لي كده، فاعمل ايه؟ طيب اكتبها ايه ازاي بالجذور؟ ازاي؟ جذر 5 في جذر 5، مش جذر 5 في جذر 5 دي بتساوي ال5. بكتبها بصورة الجذور التالية وهقول لك وهتعرف السبب ليه. هنا ادي جذر 5 في جذر كام؟ جذر 5. تمام كده. طيب احنا اتفقنا ان في عندك هنا كعامل مشترك اللي هو مين؟ جذر 4. فبالتالي هاخد جذر 4 اهو كعامل مشترك، يبقى الباقي هنا جذر كام؟ جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5. خلصنا من البسط اهو بالشكل ده. طب المقام بقى خد بالك، احنا المفروض هنبتدي نعمل عملية ايه؟ جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5 اللي هي زي دي كده بالظبط، بين قوسين كده، دي كده اهي. طبعا هنخليها قبل الاشارة دي، وهنا نفس الشيء هناخد ده كله قوس واحد. فبالتالي هنا هناخدهم هنا ادي جذر اهي، جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5، وخليها بين قوسين كده، زائد القوس التاني عبارة عن جذر 2 جذر 5 زائد جذر 3 في جذر كام؟ 5 زائد جذر 5 في جذر 5. دي بتساوي البسط زي ما هو اكتبه اهو، جذر 4 في جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر كام؟ 5. تحت المقام الجزء الأول ده زي ما هو برضو بيتكتب بين القوسين كده، جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر كام؟ جذر 5 زائد. هنا هتلاحظ إن جذر 5 جذر 5 جذر 5 موجود، يبقى أخده هنا كعامل مشترك. وعرفت عملنا موضوع الخمسة اللي لوحدها جذر 5 جذر 5 ليه؟ أهو الرد هنا بالطريقة دي، هناخده جذر 5 ده كعامل ايه؟ مشترك. فبالتالي هيكون معاك هنا جذر 2
زائد جذر 3 زائد جذر كام؟ جذر 5. هنا الجذر 4 دي عبارة عن 2. 2 مضروبة طبعا في جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر كام؟ 5. هتلاحظ هنا ان العامل المشترك ده ممكن اخده كعامل ايه مشترك. تمام، يعني هيبقى هنا معاك ادي جذر 2 زائد جذر 3 زائد جذر 5 عامل ايه مشترك، فشيء طبيعي ده الباقي منها هيكون ايه؟ 1. طب جميل، زائد كام؟ زائد جذر ايه؟ جذر 5. وهنا طبعا نقفل القوس كده. طيب هتلاحظ بقى ان انا ابتدت الامور تهدى معانا، وممكن ان انا اختصر دي كده بالسلامة مع دي. فبتساوي هنا 2 فوق في البسط على كام؟ على 1 زائد جذر 5. طيب هبتدي ان انا اعمل ايه بقى؟ خلي بالك من الخطوة دي. ممكن ان انت تضرب في بسط بقى ومقام الاتنين زي بعض، وواحد دي زائد جذر 5، لا هنخليها 1 ناقص جذر 5، 1 ناقص جذر 5، ودي 1 ناقص جذر ايه؟ 5. طب انت بتعمل كده ليه؟ هيبان الوقت معاك، لان انت هتحتاج حته ايه، انت تركز من الخطوه دي. انت عندك ان الاي زائد البي هنا اهي مضروبه في الاي ناقص البي بتساوي كام؟ اي تربيع ناقص البي تربيع. فرق بين المربعين، فرق بين الايه المربعين، فلازم ناخد بالنا. فاحنا عايزين نوصل ان المقام يكون عباره عن فرق بين مربعين. طيب يبقى اذا فوق في البسط هيكون عبارة عن كام؟ 2 مضروبة في هنا 1 ناقص جذر 5. جميل. على في المقام هنا خلي بالك، يبقى هنا 1 تربيع اهو ناقص جذر 5 الكل ايه؟ الكل تربيع. بقى المقام موجود معاك في صورة ايه؟ فرق بين مربعين. طيب هنا نختصر التربيع دي مع الجذر اللي موجود هنا، فبالتالي دي بتساوي 2 مضروبة في 1 ناقص جذر 5 على ايه؟ طبعا 1 تربيع ب1 ناقص 5. طيب دي بتساوي اهي 2 زي ما هي مضروبة في 1 ناقص جذر 5، مفيش اي مشكلة. 1 ناقص 5 يعني معناها -4. جميل. طيب نختصر ده على الاتنين يكون الناتج 1، وهنا على الاتنين يكون الناتج -2. يعني دي بتساوي، انا عايز بقى اكتبها بدون السالب، اكتبها 2. اعمل ايه بقى؟ يبقى بدل بين البسط اللي موجود فوق. خلي بالك من الخطوة دي. يبقى هنا خليها جذر 5 ناقص ايه؟ ناقص 1. شفت الخطوة دي انا عملتها عشان اتفادى بالسالب اللي هنا دي. طيب جذر 5 معروف قيمته تقريبا بتساوي 2.24. يعني اذا دي تقريبا هتساوي اهي 2.24 ناقص 1 على 2، يعني تقريبا هتساوي 1.24 على 2، يعني تقريبا هتساوي 62. وهذا هو ناتج تقريبا. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.